السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة 2A. النهاردة هنتكلم عن حل مشكلة بوتوم اوفرفلود عند ظهور الكيبورد، ودي غالبا بتظهر عند محاولة إدخال نص على الموبايل زي ما ظهر على الإيميوليتور. في طريقتين لحل المشكلة. أول طريقة إننا نضيف بروبرتي للسكافولد وهي resize to avoid bottom padding، وهتكون القيمة false. في الحالة دي الايرور هيختفي، ولكن باقي الشاشة هيختفي تحت الكيبورد، خصوصا لو في نصوص تانية هتنضاف تحت الكيبورد. تاني طريقة ودي اللي أنا بفضلها هي بإضافة ويدجت للكولوم اللي السنجل تشايلد سكرول فيو ويدجت. في الحالة دي هتظهر الكيبورد وهتقدر تسكرول بقية الشاشة زي ما ظاهر على الإيميوليتور. أشكركم على متابعتكم للفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.